السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم على قناة حلويات نيراس. اليوم إن شاء الله جيتكم بوصفة صابلي سنيكرز، وصفة من أروع الحلويات اللي ممكن تعملوها في الأعياد والمناسبات. وهذه الوصفة انتشرت مؤخرا في مواقع التواصل الاجتماعي، وبزاف من البنات اللي جربوها وعجبتهم، ونتمنى أيضا أنها تنال إعجابكم. دون إطالة نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. نبدأ أول شيء بمقادير العجينة أو عجينة الصابلي. نحتاج فيها 250 غرام من الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة، رشة ملح، بيضة وحدة تكون بدرجة حرارة الغرفة، كوب إلا ربع من السكر الناعم، نصف كوب من الزيت النباتي، وكوب من نشاء الذرة أو المايزينا. عندي الطحين أو الفارينة، وعندي خميرة الحلوى أو البيكنج باودر كيس واحد. نبدأ أول شيء نحط رشة ملح فوق الزبدة، نضيف عليها البيضة، نضيف السكر الناعم والزيت، ثم نبدأ نخلط بالفوي، أو تقدروا تستعملوا الباطور أو تقدروا تستعملوا غير يديكم. نبدأ نخلط هذوك المكونات حتى نتحصل على خليط اللي يكون لونه أبيض، وتحسوا بلي الخليط تاعكم ولا خفيف كما تلاحظوا هنا. نبدأ الآن نضيف النشا، نضيف الخميرة الكيميائية أو البيكنج باودر، ودائما المقادير بالفصحى تلقاوهم في صندوق الوصف. ونبدا نشف العجينه تاعي باستعمال الفارينه، نضيف كميه ونبدا نجمعها حتى نتحصل على عجينه اللي تكون طريه ولكن ما تلصقش في يديا، باش نقدر نحلها ونتعامل معها بكل سهوله. هذا قوام العجينه، تكون طريه، ما تنشفوهاش بزاف وما تعجنوهاش بيديكم. نحطها الآن في بلاستيك غذائي ونخليها ترتاح في الثلاجة مدة نصف ساعة. يعني تقدروا تحلوها مباشرة، ولكن باش تسهل عليكم الخدمة من الأحسن تخليوها ترتاح نصف ساعة. هنا وبعد مرور نصف ساعة راح نبدا نحل العجينة. نبدا ناخذ منها كمية فقط، كمية قليلة، ونحطها فوق بلاستيك غذائي، ونزيد نحط فوقها بلاستيك ثاني، ونبدا نحل بالحلال بسمك 4 إلى 5 مليمتر. ثم نبدا نطبع العجينه تاعي. انا استعملت هذا القالب على شكل قلب، وانتم الاشكال دائما ترجع لكم. ونبدا نهز هنايا هذاك البلاستيك يعاونني بزاف، ونهز الحبيبات تاعي بكل سهوله، ونحطهم على صينيه اللي كنت حطيت عليها ورق الزبده او ورق الطهي حتى نكمل كامل الكميه. والعجينه اللي بقات لي هاو كيفاه نطويها، ما نعجنها ما نخلطها، ونطويها فقط، نحط عليها بلاستيك ونعاود نحلها بنفس الطريقه. لو كان تعجنوها وتزيدوا لها الفارينه، هذا البلاطو الثاني او هذه الكميه الثانيه راح يجيكم الحجم تاعها اصغر من الكميه الاولى. ونبدا نطبع بنفس الطريقه حتى نكمل كامل الكميه اللي عندي. هنايا بعد ما طبعتهم نحطهم بهذه الطريقه، يكونوا متباعدين شويه على بعضهم لانهم فيهم الخميره ورايحين يزيدوا يتنفخوا. وندخلهم على فرن مسبق تسخين على 180 درجه مده 15 دقيقه، ويطيبوا كما راه تشوفوا هنايا بلون ذهبي، ونخليهم حتى يبردوا تماما. بالنسبه لمقادير الحشو او التزيين، نحتاج علبه من نيسلي كراميل، نحتاج تقريبا 2 اكواب من الفول السوداني او الكاوكاو، يكون مملح محمص ومكسر بانصاف، يعني ما ترحيوهاش تخليوها انصاف فقط. ونحتاج 400 غرام من الشوكولا. انا استعملت غير نصف كميه العجينه، واستعملت لها 200 غرام شوكولا لانها جاتني كميه كبيره، وانا العائله تاعي صغيره وما يجيونيش يعني الناس بزاف في العيد، درت غير نصف الكميه. ونحط الشوكولا تاعي على حمام مائي باش تذوب. هنايا بعد ما بردت الحلوى تاعي رايحه نبدا عمليه التزيين او التشكيل. نهز كميه من نيسلي كراميل نحطها فوق الحبه تاعي كما تلاحظوا هنايا، ثم نبدا نحط انصاف من الكاوكاو بطريقه عشوائيه بهذه الطريقه. نزيد لكم الحبه الثانيه، ثاني نحط كميه من نيسلي بهذه الطريقه، ثم نحط كميه من الكاوكاو.
حتى نكمل كامل الكميه اللي عندي. هنايا بعد ما ذبت لي الشوكولا كما تلاحظوا هنا رايحه نبدا نقلاصي الحلوى تاعي. نحط هنايا الحبه كما تلاحظوا هنايا ونحط عليها كميه من الشوكولا، بحيث لازم نغطيها من كل الجوانب ثم نبدا نعمل هذه الطرقات. ضروري ما تخبطوها بهذه الطريقه باش هذيك الزياده تاع الشوكولا كامل تهبط. ونحطها الان باش تقطر وتنشف، ونكمل بنفس الطريقه حتى نكمل كامل كميه الحلوى اللي عندي، ونخلي الشوكولا تاعي تنشف. هنايا بعد ما نشفت لي الشوكولا وحطيت الحلوى تاعي في الكيسات، هذا هو الشكل النهائي تاعها. صدقوني تجي رائعه شكلا ومذاقا ومتميزه. نتمنى فعلا انكم تجربوا هذه الوصفه وتمت كميه لا باس بها. الان رايحه نقسم لكم حبيبات، شوفوا هذا هو شكلها، شوفوا كيف يكون. رايحه نقسم لكم تشوفوا من الداخل كيف تجي. هذا هو شكلها، صدقوني تجي بزاف هايله هشيشه. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه. لحقنا لنهايه الوصفه تاع اليوم، نتمنى انها تكون عجبتكم. لكن عجبتكم اضغطوا على زر الاعجاب وشاركوا القناه مع اهلكم وحبابكم. ولا كنتوا اول مره تزوروا القناه ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وزر تفعيل الجرس باش يوصلوكم الفيديوهات القادمه. نخليكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله.